السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات المهاجرين المقيمين بالولايات المتحدة الأمريكية والذين لديهم تساؤل عن المرحلة الأخيرة، وبالطبع كذلك هو موجه للإخوة الذين هم ينتظرون الموعد والمقابلة. بالطبع الإخوة الذين هم مقدم لهم على لم الشمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المهم الذي يطرح عن ما هي المرحلة التي تأتي في الأخير للحصول على الفيزا فيما يتعلق بلم الشمل العائلي، هنا سوف نجيب بالواضح. سبق أننا قد قمنا بتوضيح مهم عبر القناة عن معلومات مهمة عن المرحلة الأولى التي يدفع فيها الطلب في الوهلة الأولى بالولايات المتحدة، وهي مرحلة مهمة والتي توضح لنا الموافقة الأولية عن الطلب المودع لدى دائرة الهجرة والمواطنة. ووضحنا بأن هذه المرحلة الأولى هي مهمة، وهي التي توضح لنا الموافقة الأولية عن الطلب الذي قمنا بإيداعه في الوهلة الأولى. ثم وضحنا عندما تتم الإجراءات الأولية بخير وسلام أي بالموافقة، هنا سوف تأتي المرحلة الثانية، وهي إرسال الملف الموافق عليه في المرحلة الأولى إلى المرحلة الثانية، وهي مركز National Visa Center أي NVC. هذه المرحلة الثانية تعتبر مرحلة فيها تصفية الملف بشكل دقيق، وتحسب بالمرحلة الوسط بين المرحلة الأولى والمرحلة الأخيرة التي سوف نقوم بتوضيحها لكم بالتفصيل. إذن للتأكيد وللمعلومة، بعدما تتم الإجراءات الأولية أي تقديم الملف بالولايات المتحدة للم شمل العائلة، بالطبع المرحلتين المهمتين USS و National Visa Center عندما تتم فيهما الإجراءات بخير وسلام ويوافق على الملف بشكل نهائي، بالطبع سوف نجد بأن الملف قد أصبح جاهز للمقابلة. وبالنسبة للمرحلة الثانية هي التي توضح لنا هل الملف جاهز للمقابلة لدى السفارة الأمريكية أي المرحلة الأخيرة بنعم أم لا. وهذا كله لأجل مقابلة الشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية. واعلموا بأنه الملف عندما يرسل إلى السفارة الأمريكية يرسل وهو موافق عليه في المراحل الأولى بالولايات المتحدة، ثم يتم التنسيق المباشر ما بين National Visa Center أي NVC والسفارة الأمريكية أي المرحلة الأخيرة لأجل إتمام إجراءات الحصول على الفيزا للشخص المعني بالأمر. وبالنسبة للمدة التي ممكن أن ينتظرها كل معني بالأمر لاستقبال رسالة الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية أي المرحلة الأخيرة، تفرق من ملف إلى ملف آخر وعلى حسب نوع الفيزا المقدمة كمعاملة للم شمل عائلي. وسبق أنه وضحنا أن هناك لم شمل الأزواج، الأبناء، الوالدين، الإخوة. وكذلك هناك نقطة مهمة، عندما ينتهي أنفاسي من دراسة الملف بشكل نهائي فهناك ترتيب للملفات القابلة والجاهزة للمقابلة. ويجب أن نضع في الحسبان بأنه السفارة الأمريكية نظامها يشتغل عليه بضوابط صارمة في ترتيب الملفات الجاهزة والتي لها الأولوية لاستقبالها لأجل إتمام إجراءات الحصول على الفيزا. وهذا يأتي مسترسل من طرف المرحلة الثانية بالولايات المتحدة لدى أنفاسي إلى المرحلة الأخيرة أي السفارة الأمريكية.
وهناك استقبال ملفات مختلفة أي أنواع فيزا هجرة، والأولوية لأنواع الفيزا التي تتعلق بلم شمل الأزواج والأبناء والوالدين، لأن هذا النوع من الفيز لا يأخذ وقتا طويلا لدراسته ومعالجته بالولايات المتحدة سواء بالجرين كارد أو بالجنسية الأمريكية. والمرحلة الأخيرة أي السفارة الأمريكية تعتبر هي الفاصلة والحاسمة، لأنه ممكن الحصول على الفيزا، ممكن أنه ترفض الفيزا في حالات استثنائية، مثلا المعني بالأمر أي الذي مراد لم شمله إلى الولايات المتحدة يحمل مثلا مرضا ممنوع من الدخول إلى أمريكا، بالطبع سوف ترفض له الفيزا. مثلا لديه مشكل اتضح في السجل الجنائي أو السجل العدلي، ممكن كذلك ترفض الفيزا. لهذا يجب أن نضع في الحسبان بأنه رفض الفيزا لم الشمل العائلي ترفض في حالات مختلفة، رغم أنه الموافقة تمت بنجاح بالولايات المتحدة الأمريكية، لأنه الموافقة في أمريكا تظل كدراسة ومعالجة للملف بشكل نهائي في المرحلة الأولى وتعتبر موافقة أولية. وبالنسبة للموافقة الأولية عن الطلب بالولايات المتحدة، نعم تطمئن، ولكن المرحلة الأخيرة بالسفارة الأمريكية نجد فيها مقابلة أمام ضابط الهجرة، وفيها أسئلة سوف تطرح إلى الشخص المعني بملفه، وعلى اختلاف نوع الفيزا التي هي مقدمة له على لم الشمل. ممكن للبعض من يعني الأشخاص المعنيين بملفاتهم يوم الموعد والمقابلة أنهم يتحصلوا على الفيزا، وممكن للبعض الآخر أنهم لن يتحصلوا على الفيزا، وهذا عائد إلى إجراءات المقابلة أمام ضابط الهجرة واطلاعه على الملف الموافق عليه بأمريكا، وكذلك نظرته إلى المعني بملفه هل يستحق التحصل على الفيزا بنعم أم لا. وبالطبع الخيار يظل لضابط الهجرة، ممكن أنه يمنح الفيزا وممكن أنه يرفض الفيزا لكم. وللتأكيد ليس هناك من ظلم يوم الموعد والمقابلة من طرف ضابط الهجرة، فقط هنا ضابط الهجرة يقوم بالتحري الصارم على كل صغيرة وكبيرة، والذي يستحق يعني منح الفيزا له سوف تمنح له. أما بالنسبة للذي لديه مشكل مثلا في الملف الذي يخصه فممكن أنه لن يتحصل على الفيزا. وسوف نوضح لكم عما قريب عبر القناة أنواع من فيزا لم الشمل التي تمنح لها الفيزا بشكل كبير، وكذلك الأنواع الأخرى من فيزا لم الشمل التي ترفض لها الفيزا في بعض الأحيان. وبالطبع بالنسبة رفض فيزا للشخص المراد لم شمله إلى الولايات المتحدة الأمريكية ليست ظلما، ولكن سبق أن وضحنا لكم قبل قليل عندما يجد ضابط الهجرة بأنه هناك مشكل أو لبس أو شوائب في الملف المقدم للشخص المعني بمقابلته، هنا ممكن يأتي الرفض. وبالطبع هذا يظل استثنائيا في بعض الحالات أو في بعض أنواع فيزا لم الشمل إلى الولايات المتحدة. ولكي تطمئن أغلبية فيزا لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، الأغلبية ونسطر عليها والحمد لله تمنح لهم الفيزا، والأقلية من أنواع فيزا لم الشمل ترفض لهم يعني التأشيرة، وهذا له مسبباته وأسبابه، وإن شاء الله سوف نوضح لكم هذا إن شاء الله عبر القناة. وأتمنى أن تكونوا في الموعد للاطلاع على البرنامج عبر القناة. وللخلاصة وضحنا لكم نقاط مهمة عن المرحلة الأخيرة التي تتم فيها إجراءات لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة والحصول على الفيزا، والمرحلة الأخيرة سوف نسميها لكم وهي السفارة الأمريكية، والتي يتمم فيها المعني بلم الشمل إجراءاته الأخيرة بعد إرسال الملف من الولايات
المتحدة إلى السفارة الأمريكية في بلد الشخص المعني بالأمر. وهذه هي المراحل التي تتم فيها إجراءات لم الشمل العائلي من البداية إلى أن نصل إلى المرحلة الأخيرة. وممكن لكم أن تقوموا بالاطلاع على المراحل التي تتم بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع ممكن العودة إلى هذه البرامج عبر القناة، قمت بتنزيلها يعني قبل أيام، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وضحنا نقاط مهمة عن المرحلة الأولى، وهي لدى مركز الهجرة والمواطنة عند إيداع الملف في الوهلة الأولى. ووضحنا المرحلة الثانية لدى National Visa Center Embassy أي المرحلة الثانية. ووضحنا لكم اليوم المرحلة الثالثة والأخيرة، وهي الفاصلة والحاسمة لإتمام إجراءات الحصول على الفيزا. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الأجوبة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. شكرا جزيلا لكم جميعا، ومرحب بكم جميعا بأسمائكم، وأسألكم الدعاء. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.